بوقرة خدم avec un groupe، لعب مباريات وديه مع un groupe، وكي لحق الصح كما يقولوا، كي لحقنا العين باش نلعبوا la coupe arabe، اختار un autre groupe. يعني هنا نقدروا نقولوا c'est un peu un manque de respect au groupe اللي خدم معاه pendant au moins 8 شهور، c'est ça. لعبوا des matchs amicaux، انت دير كاع الخدمه، la phase préparatoire ديرها avec un groupe، notamment des joueurs اللي لعبوا في الجزائر، وبينهم كاين لاعبين اخرين ثاني لعبوا في تونس والخليج، ولكن كي جا وقت الصح دا un autre groupe. Donc حنا مانيش نقول باللي بوغرا اخطا في الاختيار تاعو، ولا لا لا، ما قلتش، ولكن toujours في كره القدم نقولوا الاستراتيجيه. انت تخدم في طيلة عام وانت تخدم avec un groupe de joueurs، وبعد كي يجي وقت صح تبدلوا باخر à la dernière minute avec un groupe، même si فيه ال groupe هذوك c'est des joueurs l'équipe nationale، يعني مستوى عالي، من بينهم بونجاح، بلايلي، بلعمري، يعني هادو اضافه c'est sûr، ولكن فيما يخص الاستراتيجيه، حنا en tant qu'observateurs هنا من بعيد نقولوا هناك خلل، هناك خلل.